chez Dobel. Ça ne va pas les vendre entier. Ça ne lui rend absolument pas service. Vous n'avez pas compris que c'est un homme. Vous n'avez pas l'air. أرجو من الله هذه الليلة الأخيرة ديال رمضان تدخل عليكم بالصحة والعافية وقبول الدعوات والمغفرة والعفو وكل ما كتمناه يا ربي. واللهم ارزقنا وإياكم الحسنى وزيادة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم بلغنا ليلة القدر وارزقنا فيها على قدر قدرك. اللهم آمين يا رب العالمين.